البنات والاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ عواشركم مبروكه، يدخل عليكم هاد رجب بالصحة والعافية وطولة العمر وباش كتمناو ان شاء الله. بقى لنا ان شاء الله غير شعبان ورمضان ان شاء الله، الله يبلغنا ليه لا فاقدين ولا مفقودين. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة واحوالكم بخير نتوما وليداتكم وكدوزوا عطله سعيده. اليوم بغيت نشارك معكم التقضيه ديال رمضان، واخا يقولوا لي الناس ولا الاخوان الاخوات باقي رمضان، ولكن راه البنات والاخوان الاخوات راه اي حاجه خديتيها هذا الشهر، الشهر اللي موراه كتزاد تقريبا، تدوبل الثمن. راه الغلا يا البنات، الغلا الاخوان والاخوات. اي حاجة خديتوها وحيدتوها عليكم راه كترتاحوا منها وكتبقاو وكتلقاو المشكله. ملي كتمشيو تقداو كتلقاو شي حاجة promotion نقصت كتاخذوها. مثلا دابا غادي نبدا معكم مثلا بحال الزبدة سونطرال، ها هي الزبدة سونطرال كانت ديك الشهر اللي فات والشهر اللي، المهم راه مازال باقا، راه كدير 4000، كدير 5000 وشي 600، شي 400 وقيله، المهم 200 و 280 درهم وقيله بحال هكا باش كدير، يعني راه 5000 وزياده. انا مشيت لاتقداو صدفه، مشيت لقيتها. انا غنذكر لكم الاثمنه البنات اللي عرفت واللي ما عرفتش، اللي نسيت عليها راه. المهم الزبدة خديتها سونطرال، خديتها ب 4600، يعني شوف شحال نقصت، راه نقصت، راه كانت ب 5000 ريال. انا غير والبارح كنت في قنيطره، مشيت لاسواق السلام لقيتها ب 5000، 5000 وشي حاجه. مشيت لاتقدى ولقيتها ب 4600، يعني ناقصه. خديتها وحاطين فيها stock، الناس اللي حداهم اتقداو يمشيو ياخذوها، راه ناقصين منها هي وال fromage، ال fromage الاحمر. كره ديال الفرماج الاحمر حتى هي راه ولات ب 5000 والصرف. شوفوا الاثمنه، شوفوا الثمن شحال كان. كانت paquet ديال الفرماج كانت كدير غير 2600 وكنا كنقولوا غاليه. سمحوا لي البنات، باقا عيانه شويه. المهم الفرماج الحمر خديته من اتقداو، حتى هو حاطين فيه stock وراه ناقصين منه شويه، لقيته ب 3300، 3300. ولكن هاد الكرة الفرماج على حساب الكيلوات، كل paquet شحال كدير. بحال دابا ها نتوما هاد ال paquet هادي كتشوفوا هنايا، سمحوا لي راه التليفون ما كيبينش مزيان. كتشوفوا على حسب الكيلو، على حسب الكيلو البنات، على حسب الكيلو شحال فيها من كيلو، شحال فيها الثمن. المهم انا هاد الكره ديال الفرماج خديتها من اتقداو، راه قلت لك دايرين فيهم promotion، مرخصين فيهم، راه ناقصين منهم الثمن. راه كانت كدير حتى هي راه كانت ولات تقريبا راه ولات 5000 ريال حتى هي. ودابا دخلت عليكم بالله البنات، دابا كره د الفرماج ب 5000 والصرف والزبده 5000 والصرف، كي غيدير المسكين؟ كي غيدوز هاد الوليدات؟ كتعرفوا الوليدات كيبغيو الفرماج، كيبغيو البيتزا بزاف في رمضان وهادي، واخا بلا رمضان. كي غيدير بنادم؟ يلا واش مسكين غياخد paquet مني وجبد؟ راه كاملين مساكن تحت الله. غياخد كره الفرماج ب 5000 ريال؟ والله ما يمشي دابا يتقدى. انا واحد القضية كندير، ماشي كنمشي لبلاصه وحده، كنمشي بحال دابا لاتقدى وكنمشي للمرجان، كنمشي لكارفور، كنمشي لبيم، كنمشي لاسواق السلام، يعني كندور وكنشوف الاثمنه، واللي كيبان ليا فيها الاثمنه ناقصه من تما كنتقدى، وكنتقدى حوايج من هنا وحوايج من هنا، كل بلاصة كناخذ منها حاجه. موتزاريلا البنات، الا كنتو كتعقلوا راه كل عام كنشاركها معكم، ها هي هاد موتزاريلا، ها هي كحلة ماشي البيضه، ها هي Gastromix، ها هي هادي كتعطي واحد التعليكه زوينه. العام اللي فات خديتها غير ب 900 ريال، ما كاملاش 900، وقيله شي 800 وشي حاجه. هاد العام دايرة 1200 ريال، خديتها ب 1200، شو 1200 ريال. الا كنتو كتعقلوا على هادو العام اللي فات راه كانوا ما بقاوش، كانوا في الاخر تقطعوا، مشيت نتقداهم وما لقيتهمش البنات. لا كنتو هاد الشعرية الصينية ديال الارز، ها انتم باش كنقول لكم انا اللي تقدا ولقى شي حاجة شي هميزه يخطفها ويحطها، يعني ما بقاش بزاف، غير la date كيكون la date بعيد وصافي، وهادشي اللي كاين. ها انتم العام اللي فات راه كنت مشيت قلبت عليها ما لقيتهاش فين، مشيت للمرجان، مشيت لاتقدم، كنلقى البلاصة ديالها خاويه، يعني كانوا داروا عليها هجوم العام اللي فات. وكانت وهاد العام راه غاليه، راه كاين اللي كيبيعها كل واحد باش كيبيع. المهم انا شريتها ب 22 درهم، 22 درهم. راه كاينه ب 500، دايرين لها، كاين اللي دايرين لها 500، كاين اللي دايرها 560، كاين اللي داير لها 580. راه كل واحد باش كيبيعها البنات. ها هي الشعرية الصينيه، خديت منها جوج paquets، ها هما، ها نتوما. ما خديت منها هاد الباكيه، خديت منها هاد الباكيه، وباقي عندي شي حاجة في ال stock. علاش لا؟ بحال هكا نخطفوا حويجات، ما كيخسروا ما كيوقع لهم حتى حاجه. وخديت هاد الفرماج هذا فيه 96 قطعه، ها هو خاص بالساندويتشات هكا لرمضان ان شاء الله. تا هو غادي نخبيه لرمضان، لانني مازال عندي الفرماج في ال stock ديال La Vache qui rit اللي شاركت معكم الشهر اللي فات. خديت هاد sauce algérienne، ها هو هاد الساده، راه فيه ماركات. هذا لقيتو في اتقد، سمحوا لي، هذا لقيتو في اتقداو الشهر اللي غير هاد الشهر هذا، لقيتو في اتقداو داير 49 درهم، ولكن كنظن انا فيهم الماركات. انا خديتو، مشيت لسلا خديتو ب 33 درهم البنات، هذا خديتو 33 درهم. هاد الصوص صويا كنتو كتعقلوا، كنت دائما كناخذو من بيم، كنحتاجو هكا في رمضان، في البسيطلات، في الحشوات، بزاف ديال الحوايج. ها هو كنت كناخذو غير ب 8 دراهم. دابا خديتو من هذا، خديتو من اتقدا، ماشي من اتقدا، وخديتو من كارفور، خديتو ب 11 درهم. ها هو 11 درهم، نشوف شحال تزاد حتى هوايا. خديت هنايا، راه عندي باقي عندي في stock مطيشه ديال عيشه، خديتها ب 500 ريال الشهر اللي فات، وهاد ديليسيا هادي خديتها ب 28. ها هي قلت شتا حمراء زوينه، قلت نجرب هاد ديليسيا حتى هي، غادي نحطها، نحط الا استعملتها هي هذيك، ما استعملتهاش غادي نخليها في stock. باش ما نطولش معكم الفيديو البنات، لانني غادي نقسم لكم عاوتاني هذا الفيديو جوج باش نوريكم. راه عندي stock ديال كرتون رمضان، راه عندي باش نوريكم داكشي اللي وفرت، باش ما يجيوش الفيديوهات طوال، نسي باش يتشارجا لي الفيديو دغيا. وهادشي اللي كاين. خديت هاد ايزابيل الحشوات بحال هكا، ها هو خديتو هذا من اتقداو، خديتو من اتقداو، خديتو، بلاتي نشوف لكم البنات، خديت طون، خديتو ب51 درهم. هاد ايزابيل خديتو ب51 درهم، راه فيه شحال فيه من وحده، بلاتي نشوف لكم البنات. المهم فيه وقيله جوج، أربعة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، فيه ستة، فيه ستة. خديت هنايا القهوة، القهوة خديت هاد القهوة هادي، بغيت نجربها، ها هي كبيرة، هانتوما. خديت هاد القهوة هادي، خديتها القهوة ب58 درهم، 58 درهم البنات. وخديت هاد القهوة هادي، هاد القهوة هادي ديال café crème، كافي ديال الحليب، ها هي هادي café crème، ها هي هادي. خديتها شوية هادي خفيفه، ما كنقدش على قهوة قاصحه. خديت انا هادي ب 23 درهم من بيم. ها نتوما كنقول لكم، باش كنقول لكم البنات راه ما كنتقداش غير من بلاصة وحده، كندور انا وكنتقدى. خديت هاد القرعة ديال ال confiture، ها هي 28 درهم. شوفوا كلشي غلا، ها هي ديال البركه. خديت هاد الكرتونه ديال الحليب البنات، كرتونة ديال الحليب ها هي. الحليب راه حتى هو تزاد بزاف. الحليب خديتو ب61 درهم، ها هو كرتونة 61 درهم. وخديت، المهم هادو دائما كنشاركهم معكم. هاد les pâtes هادو 6 دراهم. هنايا عندي سانيكروا وجافير كنشري ب 15 درهم، قلت لكم فيه 5 يترو. انا وريتكم الاساسيات البنات ديال رمضان. اللي مهم هو هاد ايزابيل، الفرماج، الزبده، هاد sauce algérienne، وباقي عندي باقي خنشري حويجات اخرين. هادي الشعرية الصينيه، هاد الفرماج. وهنايا سنيده، خديت جوج paquets ديال السنيده كدير 10 دراهم وشي حاجه، وزدنا عاوتاني المعقول. هنايا خديت الحمص، ها هو الحمص خديتو انا من سلا، زوين ناقص شوية الثمن على البلايص اخرين اللي حدا اللي قريبه لي سلا يتقدى منها، راه فيها بلايص. سمحوا لي الناس كتضبب ليا الكاميرا، كتضبب بعض المرات. هنايا خديت الحمص ب 360، 360. الحمص خديته ب 360، ها هو. ولكن الحمص زوين، الحمص زوين هذا الرمضاني ان شاء الله. وخديت العدس حتى هوايا ب 400، 400 يا ربي، 400، 460. والعدس خديته ب 360، والفول خديته ب 280. الفول 280، ها هو 280 الكيلو. وسمحوا لي البنات لا غلطت في شي حاجه، سمحوا لي، راه بعض المرات راه ما كنعقلش وصافي. وهذا الشيء اللي كان. وخديت هاد، واخا ما كان ماشي صحيين، ولكن انا في رمضان كنبغي نستعمل هاد الحويجات بحال هكا في الحريره، كتعجبنيش الحريره تجي بيضة. عندك هادو، خديت جوج دويمات هادو، وخديت هاد الزعفران هكا الطويجنات وداك الشيء. هاد الضامات الزعفران كنستعملهم غير في رمضان في الحريره وداك الشيء. وخديت هاد الضامات البقري، وهادي ديال الدجاج. هاد الضامتي هاد الزعفران هذا ب10 دراهم، وهادو 6 دراهم وشي حاجه، 6 دراهم وشي حاجه، وهادو 5 دراهم وصافي. وهذا الشيء اللي كاين. كنتمنى البنات ما نسيت حتى شي حاجه، وغادي نشارك معكم، غنحط لكم هذا الفيديو هذه التقديه ديال رمضان، وغادي نحطها في كارطون، غنديرها في كارطون رمضان، وغنوريكم ال stock. ها نتوما شوفوا التقديه اللي عندي دابا، وغادي نوريكم ال stock اللي عندي ديال سميتو. ها نتوما، ها هي منها مطيشه، ها هي باش كنقول لكم، ها هي غنوريكم، ها هو حدايا ال stock. ها هي منها مطيشه، منها اتاي، ها هو اللي عندي في ال stock. ها هو عندي بزاف ديال الحوايج، انا غادي نوريكم البنات. ها هو ديك الشامبينيو اللي كنت شاركت، ها هو حدايا ال stock. ها هي العطريه حتى هي دايرها في ال stock، العطريه دايرة كلشي. من بعد غادي نشارك معكم ال stock. المهم انا بغيت نشارك معكم غير هاد الحويجات مهمين، باش بالنسبة للبنات اللي حداهم اتقداو يمشيو ياخذوا الزبدة ويمشيو ياخذوا الفرماج. راه الفرماج والزبده البنات راه 5000، 5000. راه غير الا بغيتي تمشي تشري غير الفرماج والزبده خصك 10000 ريال. ايوا كي غيدير هاد المسكين؟ ياخذ الزبدة والفرماج ب 10000 ريال، راه بزاف، 10000 والصرف. هادو غير جوج حاجات. واللهم من الاحسن البنات نحدو ناقصين دابا شويه، اغتنموا الفرصة وتمشيو بحال هكا تخطفوا هاد الحويجات. قلت انا علاش لا ما نشاركش معكم دابا هاد الفيديو باش هكا الناس تستافد. وبسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى الله يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله بالصحة والعافية وطول العمر. راه حنا راه غير مسيرين، راه ماشي مخيرين، حنا غير كنبغيو نديرو هكا التدبير وصافي، ونشوف ربي شنو مقسم، واش نوصلوا ليه ولا ما نوصلوش ليه، واش ناكلوا هذا الشيء ولا ما ناكلوش. هذا الشيء اللي كاين. والسلام عليكم البنات حتى الفيديو جديد ان شاء الله.